انما فيما يتعلق بالاستبدال فقولا واحدا تطبيق الاستبدال في منتصف المسابقه يلغي المسابقه. يلغي المسابقه. ماشي. يلغي المسابقه. حلو. لان انت غيرت. وبرضه ردا على القول بان الاستبدال ليس شرطا من شروط المسابقه، لان هذا الشرط يتعلق بشروط اللاعبين او بقيد اللاعبين. احب اوضح هذه الجزئيه. لماذا الاستبدال شرطا من شروط المسابقه؟ لان المسابقه تقوم بعناصر محدده. كل عنصر من هذه العناصر له قيود. ايه العناصر المحدده؟ اللاعب والمدرب والحكم والاداري والنادي. كل اللي بنقول يا جماعه الاستبدال هيعمل مشكله جدا لو راح المحكمه الرياضيه الدوليه، وانا بقول اهو وبحذر بخبرتي وتخصصي في هذا المكان. تغيير اي نص من نظام المسابقه حتى اذا كان هذا التغيير بموافقه الجمعيه العموميه اثناء انعقاد المسابقه يخل بنظام المسابقه. والدليل على ذلك بطوله الامم الافريقيه عندما اردنا ان نستبدل حراس المرمى الذين ينفع بالظبط. ماذا فعلنا؟ ما ينفعش، لان بتخل بمبدا تكافؤيه الفرص. تمام. ده مبدا اساسي في المسابقه. فبالتالي يا جماعه نقعد الناس الاعلاميين المحترمين تقود القضيه، يتحل الموضوع في النطاق الوطني، تتحط نظم ولوائح بعد كده الجميع يحترمها، ولكن ما يخرجش هذا الامر للنطاق الدولي، لان لو خرج للنطاق الدولي انا بقول لك يا استاذ كريم قولا واحدا في اشكاليه كبيره على كره القدم المصريه.